لك شباب وين عماد؟ والله ما حلوة السهرة بدونه. عم دق له ما عم يرد. ايوه ما عم يرد. لا بده يرد لانه ما فينا من دونه نلعب شده. دق له باسل. يا شباب اتركوا الشاب بحاله، بيكون صارت شي سلتة مع الجو الجديد تبعه. جو جديد؟ الو، مرحبا عمادو. اهلين باسم، كيفك؟ يا رجل وينك؟ صار لنا ساعة عم ندق لك ما عم ترد. شو هالحكي؟ والله ما انتبهت. قال ما انتبهت. ايوه سيد عماد، من شاف احبابه ونس اصحابه يا بعدي. لك هلا شو بدكم؟ خيو شو بك روق، نحن ثلاثة قاعدين ببيت حازم وبدنا نركب رابع، خرج؟ لا لا الليلة مو خرج، مشغول كتير. اوف، قال مشغول. عماد اخوية، بعت لنا اللي معك وانت روح خلص برفعك اجازة بلا راتب. عماد واذا مشغول كثير امن لي شغل معك، يعني بودي جارد انا بشتغل. ايه والله عماد، وانا اذا بدك يعني منك لإله ما غلصكم. مع مين عم تحكي؟ رفقاتي السقلة تبعوت الشدة عازميني على السهرة اليوم. إذا بدك روح ومنأجل احتفالنا لوقت تاني. شو أنا مجنون حتى أجل الاحتفال مشان لعبة شدة؟ طيب وين بتحب نسهر؟ وين ما بدك، أنا من إيدك هي لإيدك هي. شو رأيك عندي بالبيت؟ امسك لول، خلي هي العجينة معك، امسك. شو هي؟ لك هي اللي بدك تصب عليها مفتاح البيت. ايوه ماشي. وشغلة ثانية. شو؟ الدادس بتشوفها وين بتخبي ذهباتها. ايوه هي شلون بدي اعرفها؟ لك لسه بيقول لي شلون بدي اعرفها؟ اخي انت وياها بأوضة النوم، بعدها تجيب لك كاسة مي. متى ما راحت افتح الدروج وبحبش فيهم الا ما تلاقي شي قصة تفيدني. طيب ماشي بحاول. انت ظبط هي القصص وترك الباقي علينا. تسلم. يلا سلام. تفضل. هذا بيتك؟ عجبك؟ شو عجبني ما شاء الله بيفلش، تتهني فيه. خذ راحتك، اعتبر حالك ببيتك. عن إذنك شوي. تفضلي. كول تقبرني كول. معلش ما تواخذني، بس أنا بحب العشاء الخفيف. لك هذا أطيب عشاء بدوقه بحياتي. لك صحة وهنا. على قلبي. تاكل هي من إيدي؟ مو معقول شو قوي. لسه ما شفت شيء. يلا كل وشبع بطنك لحتى ساوي لك أحلى نفس أرجيلة. هيك ها؟ زهزهي لنا السهرة. لك والله لزهزه لك كل حياتك، أنت بس اسمع مني. يلي مجنني. خبرني الضحكة أنا. كل لبنة. وهي لبنة ها؟ صحة وهنا. صح الله. غزيلي حالك، غزيلي حالك. إن شاء الله دايما. كمان هي، والله ما كمان هي. كرمالي، كرمالي. كرمالي؟ ايه. اها. دايما عمري. لك صحة وهنا. بصحتك. بصحتك وصحة العقد الجديد. انصافو؟ ولك عيون انصافو، ولك انا صرت حب اسمي لانه عم بيطلع من تمك مثل العسل. ولك انت العسل. شو بدي اسالك؟ لك اسال، لك انت بتسال وانا بجاوب، انت بتأمر وانا بنفذ. ما يأمر عليك ظالم. هلا هي السهرة خلصت ولا لسه في شيء بال program؟ لك شبك محروقة بصلتك، لسه السهرة ما بلشت. طب امتى بدها تبلش؟ امتى ما بدهم عيونك ببلش. هلا. طيب لك على مهلك. طيب لك شوي شوي. ما فيني اتحمل لسه. طيب بتعرفي انك احلى مرة بشوفها بحياتي. ما عم تحس انك عم تبالغ شوي؟ لا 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 لا، شو عم بالغ؟ عن جد انتي انثى استثنائية. شكرا، هذا من ذوقك. مشان هيك انا ما عم اقدر قاومك. شو يعني؟ يعني أنا يمكن أنت فهمتني غلط. صحيح أنا مرة free، بس أنا عندي خطوط حمراء ممنوع حدا يتجاوزها. صحيح عزمتك على بيتي وسهرنا سوا، بس مستحيل يصير اللي ببالك، وما بيصير اللي ببالك إلا بطريقة واحدة. شو هي؟ نتجوز. موافق، بس كمان إلي شرط. شو هو؟ بدي العصمة تكون بإيدي. لا لا انصاف، شو عم تحكي انت؟ راح فكرك لبعيد كثير. ليش بقى؟ لأنك أخذت يلي بدك إياه وخلاص؟ لا مو هيك القصة، بس أنا مستحيل أفكر بهذا الموضوع هلا. شو أنا ما بيحق لي يكون عندي رجال؟ طلع فيني، طلع فيني، أنا شو ناقصني؟ حلوة ومعي مصاري. وائل، وائل صدقني لعيشك عيشة الملوك. تاكسي بكتبه باسمك، مصروفك كل شهر بشهره بيوصل لعندك، بسكنك بأحلى قرنة بالشام. انت بس عود وعطي أوامر. أنا ما بدي شي من هالدنيا غير رجال مثلك يملي علي حياتي. انصاف إذا بتريدي فهمي علي، أنا مستحيل أفكر بهي القصة هلا. أصلا لو كنت عرفان الموضوع رح يوصل لهون ما كنت جيت من أساسه. أنا عم دور على علاقة هيك، يعني من برا لبرا. عجبك هيك الوضع أهلا وسهلا، ما عجبك ما بعرف شو بدك تعملي. خلص خلص مثل ما بدك، ما عاد رح جيب سيرة الجواز تاني مرة. مبسوط هيك؟ ها طبعا. يعني رح تضل تجي لعندي؟ أكيد طبعا. شو رأيك بفنجان قهوة تروق في أعصابك؟ يا ريت. من عيوني. دخيل عيونك. ردد وراي يا عريس. وأنا زوجتك نفسي. وأنا زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله. على سنة الله ورسوله. بشهادة الشهود. بشهادة الشهود. والله خير الشاهدين. والله خير الشاهدين. إن شاء الله ألف مبروك يا عروسان. مبروك حبيبتي. الله يبارك فيك يا عمري. شو جملة تأخر صاحبك؟ شكله لساته عم ياكل. أخي الغايب عذره معه. شو بدنا نضل عم نستنى؟ شكله استدوى هذا. لو خلصنا ناجي شو بقى؟ هلا بس يجي بنفهم منه شو صاير معه. فوت فوت وائل. ان شاء الله يكون موصل لشيء بعد كل هالقعدة. خلصنا حاجة. ونجيب لنا الراهن معه. مرحبا شباب. اهلين ابو طول. اهلين بالبطل. بعده. اهلين بالبطل والله. اهلين يا ابو اللول، شو الاخبار؟ انا اخبار اخبار الطاس. لك شو بدنا ناجي؟ عم نقول لك اهدى شوي. شو صار معك بالسهرة ابو اللول؟ ولا شيء. شلون يعني ولا شيء؟ قال شو بدها الخانم؟ بدها تتجوز وعرضت علي القصة هيك أشكرها. نعم أكيد جنت هي. ليش أساسا في عائل للجن؟ وأنت شو قلت لها؟ شو بدك يعني إلا يعني؟ أكيد لا. لك يحرق حريشك يا أبو اللول، لك إجت الفرصة لعندك قلعتها. هلا جوازتي من إنصاف فرصة؟ لك يا حبيبي سايسة بالحكي، سايرة بالكلام، امشي مع مثل ما بدها لحتى نصل للنتيجة اللي بدنا إياها. لا عمي، سايسة بكل شيء إلا بهي. ايه وبعدين وين وصلنا؟ لا تخافوا، صحيح شالت فكرة الجواز من راسها، بس امورنا الثانية شغالة. إيه لا والله منيح، طمنتنا هيك. لك ناجي شو بك اليوم، شو صاير لك؟ كن شوي اهدى. دورت بالبيت؟ دورت بغرفة النوم، كل الخزن والدروج. ايه ما في شيء، بس في درج مقفول ما قدرت افتحه، على الاغلب حاطة فيه المصاري والذهب. ها هذا هو الدرج اللي فيه المصاري، لولا ما فيه المصاري ما كانت قفلته. لك عزام انت مو معقول شو حرقوق. بدي اسالك سؤال، هلا الطرش تبع العيلة تبعك في حدا اذكى منك ولا انت طاحش الكل؟ وضريب. لك خلصنا ناجي، بالله شو صاير لك اليوم؟ لك مو سمعانه شو عم يحكي؟ خلص شباب روقوا، شو بكم؟ بدكم كل شيء يصير من اول يوم؟ خلص انا حطيت المفتاح براسي، رح جيبه يعني رح جيبه، بس طولوا بالكم، اصلا انا مستعجل اكثر منكم. اخي هذا الحكي المزبوط، ما بدنا القصة تصير بسرعة، المهم نصل للنتيجة. قوم عزمان، قوم بمعيتك، اعمل له كاس لابو اللول وخلينا نظبط السهرة. قوم. تكرم عينك وعينه، واحلى كاستين عرق لعيونك ولعيونه. والله انت ما في عرق، خليك تقطع علي. لك طلع لطشه ما ضل. قوم. نبيل، يا نبيل، لك نبيل. شو في امي، شو في؟ قوم، صارت الساعة 4 الصبح ولهلا ما حدا من اخواتك رجع على البيت. شلون يعني ما رجعوا على البيت؟ مثل ما عم اقول لك، قلبي عم يغلي غلي. إيه لا تخافي لا تخافي، بيكونوا سهرانين بشي محل، لا تخافي. لو كانوا سهرانين كانوا ردوا علي، اثنيناتهم مسكرين موبايلاتهم. يا حما شو هالقصة؟ قوم امي، قوم الله يرضى عليك، قوم خلينا نشوف شو بدنا نعمل. ايه ايه لا تاكلي هم. تأخر الوقت كتير حبيبتي، أنا لازم أروح. لوين بدك تروح؟ بدي أروح على البيت، أهلي ما عندهم خبر. إيه وإذا ما عندهم خبر يعني؟ حبيبتي قصدي ما عندهم خبر إنه بدي أتأخر هلا، ماما بتقلق. لا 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 تزعلي، ما بصير تتركني وتروح. خلص حبيبتي وحياتك، يومين بظبط أموري وبجيب أغراضي وبيجي لعندك. لا بدك تضحكي، دخيلة لا تضحكي. إن شاء الله ألاقي تاكسي. حبيبي لا، خذ السيارة. ما بطول. الله معك. مع السلامة. سلم قلبك. خير ان شاء الله. شو مسهركم لهلا؟ خير؟ اللي بيشوف خلقتك بيشوف الخير. وليش هيك عم تحكي معي؟ وين كنت لهلا؟ وانت شو دخلك؟ والله ما ضل غير انت تيجي تحاسبني. يا وائل كان موبايلك مسكر وامك انشغل بالها. الله يسامحك يا امي، هيك بتعمل فيني؟ اسف ماما كنت نسيان ومسكر. اسف؟ هذا اللي طلع معك؟ شو بدك يعني اعمل يعني؟ وقف لك على الحيط وارفع ايدي لترضى؟ بلا مسخرة ولا؟ نبيل انا سكتت لك كثير وما عم رد عليك، بس اقسم بالله اذا بتتمادى اكثر من هيك فرجيك شيء ما بيعجبك. ها؟ لك عم تهددني؟ ماما سمعاني اخي صغير عم يهددني. لك من شانه لله، من شانه لله، والله ما عاد متحملة. خلص تعا وائل فوت نام، يلا يلا. اخوك عماد وينه؟ ما شفته؟ ليش كمان عماد لهلا ما رجع على البيت؟ لا ما رجع على البيت، لانه انت واخوك عاملين هذا البيت خان. لا حول ولا قوة الا بالله. امي دقيتوا له على موبايله؟ هو الثاني مسكر موبايله. يا امي بكون مسكره لانه نسيانه مسكر وسهران مع رفقاته، خلص هلا بيرجع، فوتوا ناموا. تصبحوا على خير. مش حدا قدها. انا فايت على اوضتي لشوف الثاني ايمت بيجي. لك انتوا ليش هيك عم تعملوا فيني؟ لك حرام عليكم، والله العظيم ما عاد متحملة، ارحموني. اتصلا بي، والله القصة مو مستاهلة. ايه القصة مو مستاهلة، مزبوط. لا تواخذنا استاذ عماد، يعني نحن فقسنا لك سالفتك، بس فيك تجاوبنا وين كنت حضرتك لهلا؟ بعدين انت بأي حق عم تسأل؟ بحق اني انا اخوك. حبيبي هي قصة اخوك الكبير موضة قديمة، خلصت من زمان، دور على غيره. يا لطيف شو صاير وقح انت الثاني. اوف، ليش مين الاولاني؟ انا حاجة مسخرة انت وياها. فيك تقلنا وين كنت صايع لوش الصبح؟ لا تقول صايع لانه انا ما كنت عم صيع. لكن شو كنت عم تساوي؟ مو صرت تعرف؟ ايه يا سيدي انا كنت عم اتجوز. لك شو هالحكي؟ شو هذا؟ عماد وين رايح مجنون انت؟ لك عماد انت عم تحكي عن جد ولا عم تمزح؟ لك شو مال امك؟ جاوبني، عم تحكي عن جد ولا عم تمزح؟ لا ما عم امزح، شو اول مرة بنشوفوا واحد عم يتجوز؟ لك يخرب بيتك، يخرب بيتك وبيت بيتك ان شاء الله. الله لا يوفقك يا عماد. لك شو صاير لكم انتو؟ شو صاير لكم؟ شو صاير لكم؟ هلا عم تضربيني لانه تجوزت؟ لك ايه؟ بدي اضربك وادعس على رقبتك كمان. خلاص كبروا جناحاتكم صرتوا بتطيروا على كيفكم. جاييني وش الصبح لتقلي كنت عم اتجوز هيك ببساطة؟ ايه هيك ببساطة، أنا كنت عم اتجوز. حاج وقاحة ولا؟ خلصنا بقى يا كنت عم اتجوز، ايه اتجوزت محترمة وأكبر مني ب20 سنة. بدكم تقولوا لي بعت حالك؟ ايه أنا بعت حالي. روحوا شوفوا السيارة اللي راكبها برا، شوفوا البيت اللي رح اسكن فيه، شوفوا الشغل يلي رح استلمه والشركة اللي رح اقعد فيها. ولك أنا اختنقت اختنقت، بدي اطلع من هذا القبر، بدي ابقى على وش الدنيا، ما بدي ضل تحت، بدي اطلع لفوق. أنا بدي اتنفس، بدي شم هوا نظيف، فهمتوا؟ شو جميل؟ شايفك طنشت على الموضوع. أنا موضوع؟ شو أنا موضوع؟ موضوع المصاري. شو سكتتني بدفعة صغيرة وهي وش الضيف؟ ومين اللي قال لك إنه هي وش الضيف؟ شباب أبو جميل، اصبر عصبي شوي، لو بدي أقطف لك إياهم من على الشجر ما بلحق أجيبهم. أكثر من هيك بدي أصبر؟ مو هو قال لي يوم يومين برجع لك إياهم، قلت ولا ما قلت؟ امبلا قلت. وينهم؟ أبي اصبر علي بس هالكم يوم، في بين ايدي عملية إذا زبطت بدي ارجع لك كل مصاريك وبدنا نقبع كلياتنا للوج. هو يجيلني من لوجك. إيه تقبر قلبي على هالبشارة، إلهي يا رب الله يرزقك، يفتح لك هالابواب الرزق يا رب. آمين أمي آمين. زرافة السكرات، هذا سكر بون هذا؟ يبعث لك حمى ما غلظات. قول امين. نعمل يوم ما استفتحنا من الصبح. تضاوقتوا هالنهار. هلا هي في منها رجال يا السيارة كثير اساسيين دوري ابو الناس ما هيك؟ ايه اطلع اعمل لك دورة. ناقصك شي طقم شنطة جبلو؟ لا على الطريق يا حبيبي. يا حبيب القلب ممكن ترجع شوي شوي لورا، قاطع الهواء عن الشباب. لا هلا هيك تعبيها من غازية نظامي ما هيك؟ بتطفي على الدور. رجع خلصنا بدنا نمشي. ما عرفتك كنت مكرس، امشي لهلا. اطلع لك دورة فيها. ليه عم ياخذني دورة؟ اخذك مشوار؟ يلا. ايه ابشر. فتحة السقف أساسية مو هيك؟ لا الحركة. يلا روح. يلا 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 مشينا مشينا يلا. يلا يلا حبيبي يلا. يلا. لا شفت لي هالشوفة؟ أنا اللي شفت. لا قلنا له هذا ما بعرفه الاندبوري ما معه يمشي. والله انت الاندبوري ما معك تمشي، شباب ما انت شباب. والله هيك شكله. صباح الخير لك ماما. يا صباح الورد. اهلين ماما. اهلين حبيبي. كيفك؟ اشتقت لك. قبل ما اقعد تشربي قهوة؟ ايه بشرب. يلا من عيوني. ايوه. العمى شو طماع هذا. هلا هي ما بيطلع منا شيء، شو بده يطلع منا يعني؟ كيف ما بيطلع منا شيء يا معلم؟ هذا المقال بده يفتح العيون علينا. لك عمي فتحها دخيلينا، مين بيقرا هدول؟ مين بيقراه؟ سيد رضوان، انت بتعرف وانا بعرف. لك ابو رسلان، شغليها شوي، حاج مخبي للعيد. نحن بالجمعية شغلتنا بالسليم، كله قانون يا عمي، ما حدا بيطلع له معنا، لا جريدة ولا غير جريدة. حتى لو وصلت الشغلة للتفتيش. لك عمي الله يرضى عليك. عندي 7 اخذين دفاتر من الجمعية من التفتيش، 3 منهم بايعين وربحانين سيدي، ما بدنا نحكي مشان الله، اسكت بقى. طيب واذا اكتشفوا التفتيش انه معظم الارقام اخذينهم قرايبيني وقرايبينك؟ العمى. لك شو اذا قرايبيننا صاروا كخه يعني ما يسكنوا؟ نبني لهم خيام يعني؟ يعني حط ايدي واجري بمي باردة؟ لك يا طير، هات له طشت لعمك ابو رسلان، خلينا على ايديه ورجليه والمقادم كلياتهم بركي تحل التعب، نعمل لك عشان العدوية ما لا ينسانا شوية ملح يا معلم. حاسس انه بتمك في حكي. احساسك بمحله. هاتي لنشوف شو القصة. يا سيدي انا تجوزت. شو؟ ايه تجوزت. امتى وكيف وشلون ومين؟ روق روق روق. ماما جاوبي. امتى؟ امبارح. اما كيف وشلون فهي قصة طويلة ببقى بحكي لك اياها. اما مين فانا بفضل تتعرف عليه، لانك كتير كتير رح تتفاهم انت وياه، لانه بعمرك تقريبا. من عمري؟ انت تجوزتي واحد من عمري؟ ايه، ليش ما بحق لي اتجوز؟ لا طبعا بحق لك، بابا بحق له يتجوز 3 وانت بحق لك تتجوزي. احلى شيء فيكي انت وابي لما بتحكوا عن الحقوق. هلا شو دخلني بابوك؟ ليش عم تقارني فيه؟ إيه بعتذر، اذا المقارنة ما عجبتك انا كثير بعتذر. بقدر افهم ليش معصب كل هالقد؟ ليش معصب؟ لانه في تركيبه غلط انا ما عم بقدر افهمها، يا اما انتم الغلط يا اما انا. انت تجوزتي شو بدي اقول لك؟ اقول لك مبروك ولا شو عملتي بحالك؟ افرح لك ولا ازعل عليكي؟ ولا اقول لك ما عاد جاي على بالي افكر بالمرة؟ والله احسن شيء بتعمله انك ما تفكر. وشو المطلوب مني هلا؟ ابدا، انا حبيت خبرك اول واحد، وبس تفضى مرق لعندي على البيت لعرفك عليه. نتشرف وعجبنا ماما. بقدر اسالك سؤال وما بتتضايقي؟ اكيد سؤال مزعج، اساله وخلصني. هذا المشروع قديش كلفك؟ ما رح رد عليك لانه ما بدي هز بدني اكثر من هيك، فهمت؟ دكتور؟ خاطر على بالي سؤال بس خجلانة اسألك اياه. لا لا تخجلي، اسألي وخذي راحتك، يسلموا ايديكي. يعني شو خطر على بالك وفتحت بهيك حارة؟ غباء. لا على سلامتك، شو هالحكي؟ لا عن جد عم بحكي، يعني أنا أساساً مالي من الشام، واللي بده يفتح عيادة بالشام لازم يكون معه رأس مال كتير كبير. انصدمت بأسعار العقارات وبلشت اتنازل شوي شوي، هيك لحتى قبلت افتح بحارة مثل هي. لا واللي زاد الطين بلة إني تعودت على الناس وحبوني وحبيتهم. يعني معقول ما فكرت تجمع شوية مصاري وتشتري عيادة بقرنة أحسن من هي؟ ما يا سمر أنت شايفة، يعني أنت شايفة الناس هون ما بتجي لعند الدكتور إلا للضرورة. يعني مثلا الامراض اللي مثل القريب والرشح هي بتتعالج بالصيدليه، وماني مستعد ابدا ارفع اجر المعاينة، بخسر نص زبايني. طب وبعدين؟ يعني انا بصراحة شايفه انك دكتور كثير شاطر وحرام تضل بهيك عيادة. ما بكفي اني اكون دكتور شاطر. بهي البلد قيمة الدكتور من قيمة المنطقة المتواجد فيها، يعني ما تقنعيني انه دكتور بالمزة او بمشروع دمار مثله مثل دكتور بحارة عشوائية. هذا المكان بالغلط محسوب على المدينة. المجتمع هون اخذ من المدينة أسوأ العلاقات الموجودة، واخذ من الضيعة أسوأ العلاقات الموجودة، وعامل تركيبة هجينة وبلا أي هوية. سمر، العشوائيات عبارة عن خزان عم ترحل عليه كل الأزمات وكل مشاكل المجتمع، وبس يتعبى هذا الخزان رح يتحول لقنبلة، وقنبلة موقوتة ما حدا بيعرف امتى رح تتفجر، وإذا انفجرت رح تصير كارثة ما حدا حاسب حسابها. يعني معقول ما حدا حاسس بهالشي؟ طب نحن من هون لسنتين شو بيصير فينا؟ طبعا ما حدا حاسس بهذا الشيء، لأنه مبسوطين بترحيل أزماتهم وتأجيل حلولهم ورمي كل الفشل تبعهم بهذا الخزان. الو، كيف الحلو؟ منيحة. لك اشتقنا لك. وانا؟ شو بكي مصرصعة، في حدا جنبك يعني؟ خلص وين هي؟ هلا بس يخلص الدوام تحملي حالك تطلعي على البيت، معك المفتاح انتي. اتركها من ايدك خلص، اتركها اتركها، انا بحطها. روح. تأمر شي تعال هلا؟ لك روح هلا. اطلعي دغري على البيت، انا بجيب الغدا معي. لا والله عم باكل سندويشة. ايوه هيك الدكتور نصحني اكل بالوجبات. روحي لا روحي روحي روحي، اجى تليفون. bye bye bye. جورج، فيني اسألك سؤال وتجاوبي عليه بصراحة؟ ايه طبعا، تفضلي. صحيح تجوزتي انت ورضوان؟ هذا نبيل مطلع علي هالإشاعة ما هيك؟ لا لا، أنا سمعت طرطيش حكي. ايه اطمني، ما تجوزته. تفضل. شكرا دكتور. هلا. سلام. تفضل. شكرا. شكرا، الله معك. شو في؟ سمر، أنا بحبك وإيمت ما حبيتي أنا مستعد أجي أخطبك. مرحبا. مرحبا بابا، مرحبا. ايه ماشي. فوتيها وسويها قهوة لو سمحت. ايه عم اقول لك امي تزوجت. ايه شو ايه بابا، شو ايه؟ عم اقول لك امي تزوجت، شو ايه؟ ما همك الخبر يعني؟ انت بدك يهمني يعني؟ والله ما بعرف، يعني ما بعرف. لك حازم، حوا بتعرفها تجوزت، وامي كمان تجوزت، وثلاثة مو واحد. واحد ارتحم بعد ما بزرني بشهرين، شهرين ونص هيك شيء، والثاني بالعصفورية هلا ولا هلا، والثالث طلقته لأن كانت العصمة بإيدها. بس امي تجوزت واحد اصغر منا بكتير، قدي يعني. ايوه بدها تعيش لك أبي، بدها تعيش، بدها تعيش، حقها هذا. أنا كمان جوزت وحدة قدك، شو يعني؟ ما بدك تعرف مين هو؟ لك ليش بدي أعرف؟ الله يسعدها ويبعدها لك أبي. وأنا؟ المهم هي تضل أمك هلا، إلا إذا اختلفت، إلا إذا اختلفت. بابا أنت كثير شايفها طبيعية. إيه إيه جوجو. وصلت لك على جدي بالزيت. إيه لا تأخر يا دقة والنمورة، كل شي جاهز، كل شي جاهز لليلة الدخلة بالنهار. يلا نروح، يلا معي، يلا هيك ليك. مع السلامة. بدك شي بابا؟ عود أبي عود، عود تغدى معنا جدي بالزيت. والله ما حدا جدي بالزيت غيري. أهلين انصافو. ايه وأنا كمان مشتاق لك. بالشغل اليوم؟ طيب ماشي، خلص ببيت على بكير بمرق لعندك. لك على راسي يا عسل. أهلين أهلين، لا ما راح أتأخر، لا تخافي. سلام سلام. صار الغلاظة، شو الدبقة هي؟ روح. وينك؟ جوانا؟ فيقتك؟ والله طلعت على مهلي مشان ما فيقك. وين رايحة؟ شو وين رايحة؟ بدي ارجع تيم لحاله بالبيت. ايه. شو ايه؟ لامتى بدي اتركه يعني؟ طيب وانا؟ تيم ولد صغير ما بينترك، بينترك؟ والله ما بينترك حبيبي، بس يعني شايف انت جوازي والله مثل كانه الواحد مثل وظائف القطاع العام، يعني بيجي الواحد بيسجل دوام بعدين بيمرك رواتب، والله ما بعرف. يلا باي هلا، دير بالك على حالك. الله معي. ماما شو بكي؟ بدي اقول لك شغله. خير ان شاء الله، شو في انت الثانية؟ جاييني عريس. شو؟ مينو هاد؟ وليش ما اجى وحكى فيكي؟ استني شوي لاشرح لك. تفضلي اشرحي. الدكتور جلال حاكاني اليوم. ايه هي خبرية بتنسمع. يعني موافقة؟ شو رأيك؟ معقول نرفض هيك عريس؟ وما قال لك امتى بده يجي يطلب ايدك؟ قال لي خدي موعد من اهلك مشان يجي. اليوم امي، قصدي اليوم نحكي مع اخواتك وبناخذ موعد. لك والله فرحتيني. ساوي ساوي خبرية ساوي. هاتي عنك تقبريني. لك يقبرني المزوق، شفت ليش عطيتك المفتاح؟ أنا مفتاح؟